السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض وصفة سريعة جدا لعمل بسكوت في البيت. الطعم تحفة يا جماعة، وان شاء الله هنعمله بالسمنة مش بالزبدة. هيطلع معاكي حلو جدا، وكمان هيطلع معاكي كده ناعم وحلو قوي وطعمه لذيذ جدا. بمكونات قليلة هتقدري ان انت تعملي يعني بسكوت كمية كبيرة. تمام، هنبتدي بس زي ما تعودنا نصلي على النبي عليه الصلاة وافضل السلام. اللي لسه ما دعمنيش باشتراكه في القناه يا ريت يدعمني بسرعه باشتراك، وكمان لايك للفيديو، ومستنيه كومنتاتكم على الفيديو ده لو عجبكم. وما تنسوش يا جماعه تفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد من وصفاتنا الاقتصاديه. نبتدي كده نصلي على النبي عليه الصلاه وافضل السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. انا مكوناتي سهله جدا. انا هستخدم كوبايه من السمنه، هستخدم كده كوبايه من السمنه، وهستخدم تلت كوبايه من السكر البودر، وهستخدم عليهم بيضه وفانيليا. دي المكونات يا جماعه السائله عندي. نبتدي كده نجيب بوله او طبق او اي حاجه هستخدم فيها المكونات دي، او اقدر ان انا اعملها بسرعه. استخدم كده بسم الله. ادي كوبايه من السمنه. انا يا جماعه حطيتها يعني ايه، حطيتها في التلاجة شويه، تقدروا انكم تحطوها برضو، يعني يفضل ان هي تكون ساقعه. اخد كده كوبايه من السمنه، حطيت كده زي ما انتم شايفين. ادي كوبايه السمنه، هحط عليها تلت كوبايه من السكر البودر. تمام، سكر بودره حطيت تلت كوبايه على كوبايه من السمنه. يفضل طبعا انها تكون يعني جامده شويه، او مثلا كانت في التلاجة قبل ما تخرجيها تعملي الوصفه دي. ويفضل برضو ان احنا لو استخدمنا هنستخدم المضرب الكهربائي، لو مش متوفر او مش متواجد عادي مفيش مشكله، هنستخدم المضرب اليدوي. بس افضل بقى اضرب كويس كده لحد ما المكونين دول كده يندمجوا مع بعض. تمام، واتاكد ان كل المكونين دول اندمجوا كده واتجانسوا مع بعض كويس قوي قبل ما احط المكونات الباقيه. فافضل كده اقلب شويه كويسين. ضربت كده بالمضرب لحد ما بقى عندي المنظر اللي انتوا شايفينه ده. بصوا كده ازاي العجينه او الخليط بتاعي هش ازاي. هو ده كده القوام المطلوب. ابتدي بقى انزل عليه كده البيضه والفانيليا. بسم الله الرحمن الرحيم. ادي واحد بيضه، وهنزل عليه بقى كيس فانيليا او فانيليا سايله المتوفر عندك. ما توقفيش نفسك خالص، عادي خالص. وابتدي بقى رشه فانيليا كده، بس يكون فانيليا ريحتها حلوه، او حتى الباكوات تكون اللي هي ريحه حلوه. تمام، وهقلب بقى كويس البيض مع الفانيليا مع باقي الخليط بتاعي. هقلب كويس لحد ما البيضه تختفي تماما. طيب هي دي كده يا جماعه المكونات السائله عندي. ابتدي بقى ان انا احط المكونات الجافه بتاعتي. المكونات الجافه عباره عن ايه؟ انا عندي كوبايتين من الدقيق. عندي الكوبايتين دول هنقص منهم معلقتين كبار او معلقتين صغيرين، عفوا معلقتين صغيرين. وهحط بدل المعلقتين الصغيرين دول معلقه صغيره لبن بودر ومعلقه صغيره نشا. طيب اوريكم كده واحنا شغالين. اجيب عندي الدقيق بسم الله، هاخد كده نفس المقدار اللي انا عايرت بيه تقريبا المكونات السائله. ابتدي ان انا اعاير بيه المكونات الجافه عندي. ابتدي كده بسم الله الرحمن الرحيم. اجيب عندي، انا هستخدم كوبايتين من الدقيق الا معلقه يعتبر كبيره او معلقتين صغيرين. تمام، انا عايزه كوبايتين. بسم الله الرحمن الرحيم. ادي يعتبر كده اول كوبايه، وادي الكوبايه التانية. بسم الله. نقص كده الا معلقه كبيره. تمام، يعني كده تقريبا الا بصوا كده معلقه كبيره او معلقتين صغيرين. حطيت كده الكوبايتين. ابتدي بقى ان انا احط عندي معلقه صغيره من النشا ومعلقه صغيره من اللبن البودر. ابتدي كده اجيب عندي النشا، اخد معلقه صغيره كده زي ما انتم شايفين المنظر ده. اخد عليها برضو معلقه كده صغيره من اللبن البودر، بتديها لون حلو قوي يا جماعه للبسكوت بتاعنا. اقفل كده البرطمانات بتاعتي دي.
وابتدي بقى ان انا اقلب الخليط بتاعي، بس مش بالمضرب. دلوقتي بقى استخدم الاسباتيولا، لان احنا زي ما متعودين اي بسكوت او اي عجينه بسكوت احنا بنشتغل فيها مش بنضرب بالمضرب، احنا بس بنلم العجينه بالاسباتيولا بتاعتنا كده وبالراحه. نبتدي كده نجيب الاسباتيولا بتاعتنا، ابتدي بقى كده يا جماعه زي ما انتم شايفين، اجيب عندي الاسباتيولا بتاعتي وابتدي ان انا اقلب الخليط بتاعي، وهوريكم كمان شكل العجينه انا عايزاها ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم. ابتدي بقى اقلب كده كويس، انا بس بلم العجين عندي مش بعجن. بسم الله الرحمن الرحيم. ابتدي كده نلم كده العجينه زي ما انتم شايفين يا جماعه. بصوا ابتدت تتلم معايا ازاي بكل سهوله. مكوناتها سهله جدا وبسيطه جدا وغير مكلفه. عايزه اقول لك هتعمل معاك كميه حلوه، وغير الطعم بقى يا جماعه، يعني الطعم ده حكايه تانية لوحده. ابتدي كده ان انا اقلب بقى كل المكونات دي كده كويس لحد ما العجينه تتلم معايا زي ما انتم كده بقى يا جماعه شايفين. دي العجينه بعد ما اتلمت معايا، هو ده القوام بتاعها. بصوا كده بيكون عامل كده يا جماعه، يعني مش بيكون ماسك قوي. بصوا عجينه طريه جدا. لو حسيت ان هي نشفت مني هبتدي ان انا احط لها معلقه من السمنه. طيب لو حسيت ان هي طريه قوي مش زي الشكل ده، هبتدي ان انا احط لها معلقه من الدقيق، يعني كده او كده هعرف ان انا اظبط عجينتي. طيب ابتدي بقى ان انا احط عندي كيس حلواني كده زي ما انتم شايفين كده. انا هستخدم الشكل ده، استخدم كده الشكل ده علشان اشكل بيه البسكوت بتاعي. ابتدي بقى ان انا احط عندي في الكيس العجينه كامله. اجيب عندي بقى اي صينيه، ابتدي ان انا حطيت كده العجينه زي ما انتم شايفين كده في الكيس عندي، واجيب بقى اي صينيه انا هستخدمها. هنا بقى سمنه او زبده او حتى زيت مفيش مشكله، رشه بسيطه كده. وهبتدي بقى ان انا اشكل البسكوت بتاعي بالمنظر اللي انتم شايفينه ده. انا هعمل ابسط شكل خالص يا جماعه. بصوا كده بالمنظر اللي انتم شايفينه ده، يعني تقريبا اللي هو شبه الورده ده، وايه واضغط كده واشيل. هو ده الشكل اللي انا هعمله. بصوا كده شبه النجمه او الورده، يعني ايا يكن شكل حلو لذيذ ومش هياخد معايا وقت ولا مجهود. وهبتدي ان انا اشكل كله بالمنظر اللي انتم شايفينه ده كده. افرش العجينه عشان انا عايزه اخليهم نفس الشكل. بصوا كده معايا. ابتدي بقى يا جماعه ادخل كده الفرن بالشكل اللي انتم شايفينه ده على درجه حراره 180. هياخد تقريبا معاكي من 12 دقيقه ل 15 دقيقه بالظبط. اول بس ما يبتدي ياخد لون من تحت انا بطلعه على طول وبسيبه يتهوى. وده يا جماعه كده شكل البسكوت بعد ما طلع من الفرن. عايزه اقول لكم يعني شكل وطعم تحفه يا جماعه، رهيب بمكونات سهله جدا. قدرنا نعمل بسكوت في البيت، والكميه دي تقريبا يعني كوبايتين. بصوا عايزه اقول لكم طعمه تحفه، طعم رهيب بجد. يعني كمان بصوا شكله عامل ازاي. بصوا كده اللون ده اخده من اللبن البودر على فكره، يعني اللون ده كده من معلقه اللبن اللي احنا حطيناها. شايفين الجمال ده؟ يعني تحفه يا جماعه بجد. بصوا كده، بصوا حلو قوي، مكوناته سهله وما خدش منك يعني تقريبا ربع ساعه. حتى في الفرن ما خدش وقت خالص، يعني هي الفرن بس مش اكتر من كده. فعمايله ما خدش منك كام دقيقه بالظبط. سهل جدا وبسيط يا جماعه. وعايزه اقول لكم صح اوريكم كده. يعني بصوا احنا لو فتحنا واحده، بسم الله الرحمن الرحيم، شايفين الجمال ده؟ بصوا كده، بصوا سهله حلوه ازاي وهشه كده وحلوه قوي. عايزه اوريكم برضو. بصوا كده، بصوا ازاي بتفتفت معايا، شايفين؟ بصوا حلو قوي قوي يا جماعه، يعني بجد. بصوا هش قوي، بصوا هش قوي وطعمه لذيذ جدا. وريحته بقى يعني ما اقولكوش، عشان الفانيليا اللي احنا حطيناها وكمان السمنه بتعمل ريحه حلوه في العجينه عموما. يعني بجد تحفه. ما تنسوش بقى تدعموني باشتراك في القناه وكمان لايك للفيديو، ومستنيه كومنتاتكم على البسكوت ده لو عجبكم. وما تنسوش يا جماعه تفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد من وصفاتنا. اشوفكم فيديو جديد ان شاء الله، وصفات تانية جديده. مع السلامه.